يلا يلا طلعون، يلا لا حد يظل براسي. لو اكتب سنة الخضراء بالعباس هسه نقص على غير كذا ما طبيت، بس يلا صار ساعة تحجون وهي اكو واحد هسه يروح وياك ما حد. يلا جد ثلاثة هسه والعباس يلا يطلع الشعب. لا تتبع، انا لو انا بدي اموت بعد كم يوم همين يجي واحد، خله اموت انا، طبنا مرة فدوه، خله اروح انا يجي غيري. انت تعال احكي لي على هذا الانفجار، تحكي على اساسه. حب هسه لا مين هاي همين لو بس مرة خستك، بس مرة خستك، بس تسمع حالي، بس تسمع حالي، بس مرة خستك اسمع، لا بس اسمعني. اعطينا ايش قد الحشد، بس هو بس مرة خستك، بس اسمع الحشد ايش قد الطيري، ايش قد الطير، الجيش، المخاوير، رد السلح، بس وقف ايش قد الطينه على مود مو نحرر لو لا. بس اوقف، بس اوقف، انا واخوي طالع. اي ادري ادري، انا اشتري طلقات على حسابي، بس اسمع، انا بس راي اشتري طلقات على حسابي والسلاح علي البد علي وحامد الله. بس اسمعني، بس اسمعني، مرة احنا وضحينا وطينا شباب وطينا شياب ورمنا نسوان راحت عندك، شباب تيتمت، هاي كلها هسه راحت فدوى للعراق، بس قلنا من ضحينا هناك على مود من؟ مو على مود بغداد تصير بخير، مو على مود المحافظات، يجي كم ابن كلب الطينه فوق ال10,000 شهيد بالعباس الفاضل عين المقبرة تبكي عليه، ويجي كلب ابن الكلب على مود 100,000 لو ورقة لو دفتر لو شيء يروح هاي الشباب الله يرضاها، همين هناك ندافع، ويجي كلب ابن الكلب يطلعها حكومية سيارة عدبات من رئاسة الوزراء، يجي الكلب ابن الكلب يطبوها يروح لهاي الشهداء. ليش؟ احنا لو نقعد او نسكت لو نطلع لو لا. تطلع واحد يطلع مليون، ترى نفس الشيء لازم نطلع. اطلع اطلع هسه هسه، يلا انتم مو تحجون، امشوا هسه بالعباس اطب. خلي يرمينا، خلي يرمينا فدوه، بلكت كم واحد من النايمين، لا لا اوقف، بلكت من النايمين بالعباس هسه اطلع، خلي يطقني طلقه والعباس اموت، بلكت واحد يصحى يصحى باوع، بلكت يصحى ويقول هذا استشهد، خلينا نطلع، خلينا نطلع انتفاضة الدم الفشي، بلكت الله يصحى هيك، خله موت انا كبش فداء، احسبوني كبش فداء. جماعة جماعة اطلع، يعني موظف قاعد اطلع اقطع شارع قاعد. يلا هسه امشونا، مو تحجون هسه امشونا. لا على الوزارة، لا خاف باوع باوع، وداعة الحسين، وداعة امي، وداعة امي، امي ست اللي بعد التحق منها اروح لاي مكان، تقول لي زلزلهم بعلي. هسه قدامكم ادق لها تليفون، اقول لها يما حطب له خضراء، شو تقول لي؟ تقول لي زلزلهم بعلي. هسه روح وطب، يلا وينكم؟ اكو واحد هسه يطلع، يلا يلا اخوي، يلا اكو يطلع العباس ابو هسه انا قدامكم، يلا يلا. شغله واحدة هي احترام الدم الشهيد نكملها. انا اقول لك تدري صار هي صار يسوون حدود، يسوي يسد الخضراء، يسد هاي المنطقة. اما انا اعبر اول واحد على الظاهر علي العباس، انا اعبر اول واحد، هاي قدامهم كلهم. الشعب كله سكت ورد، سحبوا الطاقة. عمي يسد بيه من بشرط، اي بس قلي يسد بشرط، احن مطل على الشرط وخلى الجراح بالعباس افضل ان مطل فوق الشرط ودوس علي وعبرة. سؤال، شنو مطالبك من رحت؟ اروح اهدمها على مطلب، اول مطلب شنو؟ قبل الشهيد. لا لا خلي السجناء، يا سجناء يا سجناء، هسه احرق، استغفر الله يا ثاني، بس عندي من السجناء هسه بالعباس ابو هسه سووا الحزام لازم وراح اطب عليهم. السجناء ما يطلعهم غير الحكومة، انت السجناء. ما نخسر، شنو نخسر؟ كما كنت راح تموت، اخوي هذا يموت واخوي هذا يموت. اخوي لو نخسر ما يصير. اقول لك انا جاي اقول لك كمش فداء فدوى لكم على مدة تعيشون خلانا اموت، بس كنت اكو كم واحد هسه ليش حرام راحوا لنا هاي الشباب؟ بعد كل شاب مثل راحوا شنو راحوا؟ اقول لك بعد احنا ايش بس وقف وقف، احنا ايش اقل ما لك طيف، اقل ما لك طيف وتبكي عليه. يلا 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 فوق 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 فوق. عجبتكم هذا اللحم؟ لا غيره ماكو؟ هذا هاي الغيرة ماكو مثلا؟ هذا روحي انا من ناحية الوحدة لا رايح لواحد، والله هذول اخوتي. والله غيره يمشي ويانا. هم.